رمضان قد أهله بالصيام وأطل، مصعدا أهلا وخلا ليته في كل حين. رمضان قد أهل بالصيام وأطل، مصعدا أهلا وخلا ليته في كل حين، ليته في كل حين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. إن الحمد لله نحمده ونستهديه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونبرأ من الحول والقوة إليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا وأقوالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا وعظيمنا وحبيبنا محمدا عبده ورسوله. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. أيها الإخوة الكرام، فنلتقي من جديد مع حلقة جديدة تحت عنوان علاقة الصيام بالجهاد في سبيل الله. فإخضاغوا من العنوان لأن ذي رمضان تعدد خانغ المناسبة من غزوة بدر الكبرى. في اليوم 17 من رمضان تحتفل المسلمون بأعظم انتصار في التاريخ سجله الإسلام بين فرقة الكفر وفرقة أهل الإيمان. المثل يسمى الله تعالى نهار ونيت يوم بدر، يسمى الله تعالى في القرآن يوم الفرقان، وما أنزلنا على عبدنا يوم الفرقان، لأن النهار يفارق الله تعالى الحق خرباط، ينتصر جيش الإسلام، والله تعالى يهزم جيش الشرك وجيش الإلحاد. إذا نستوري إن شاء الله تعالى. فمدام رمضان شو نستنى جميعا هو شهر النصر، شهر الجهاد في سبيل الله، شهر الفتوحات عبر التاريخ الإسلامي. فهو أنت في غزوة بدر تغدي رمضان، فتح مكة في السنة 8 من الهجرة تغدي رمضان، وذي سيتم أيضا ذي سيقضى الرسول صلى الله عليه وسلم الأصنام، يهدم ذي الأصنام يتوغى عبدا يوذن من دون الله 360 صنم يتوغى يدواني مكة. الله تعالى الرسول صلى الله عليه وسلم يوم أتي تغذرن في رمضان وفي السنة 8 من الهجرة يقضى النبي صلى الله عليه وسلم الشرك خل جذور الشرك في الجزيرة العربية، وكذلك يساس ديس راية التوحيد ويكون ديس المسلمين الأقوياء من صحابته رضوان الله عليهم جميعا. شين الوقفة غنجي إن شاء الله تعالى غنجي الوقفة من العلاقة جا الصيام ذي الجهاد في سبيل الله، لنيجي العلاقة الطام قرات. فهذو مذكر بعض الوجوه المشتركه، الوجوه اللي تمركز الصيام الجهاد حسب النصوص الشرعيه. ملي غنتامل دي النصوص الشرعيه في الكتاب والسنه انت في وجوه الاشتراك. فالوجه الاول انت اشترك في سنه المشروعيه، معنى للتاريخ المشروعيه السنه اللي يفرض الله تعالى الجهاد تنيت السنه دي يفرض الصيام. فالصيام فرض في السنه الثانيه من الهجره بقول الله تعالى: يا ايها الذين امنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. ويفرض ديس أيضا دي السنة الثانية من الهجرة يفرض ديس الجهاد بقول الله تعالى: أذن للذين يقاتلون بأنهم ظلموا وإن الله على نصرهم لقدير. إذن التاريخ المشروعية كيف السنة الثانية من الهجرة فرض فيها الصيام، فرض فيها الجهاد في سبيل الله. كذلك تمرقان ذي الأسلوب التشريع، معنى التعبير يستعمل الله تعالى ذي الصيام، ذو التعبير يستعمل ذي الجهاد. يقال الله تعالى ذي الصيام كتب عليكم الصيام، معنى كتب فرض. يقال ذي الجهاد كتب عليكم القتال وهو كره لكم. لاحظوا نفس التعبير، كتب القتال كتب الصيام، كتب عليكم الصيام كتب عليكم القتال. فالأسلوب ونيت ديوسينس كتب قول شي شيء من صدفة، أنا ربما شنجي شي من الله تعالى وإني فرض، مادام كتب بمعنى فرض انا سيدي هذه ديالي يسهل يهون اسفهمني وذا فرض عليكم الصيام. ولكن الله تعالى يعدل القرآن عن فرض إلى كتب لأجل نكتة بلاغية، وهو أن كلمة كتب تشنغ على أن الفرض ونتا أمني غيقيم إلى يوم القيامة، عما سدي تنسخ أبدا. شي نقاضي أصول الفقه على أن ذي الأحكام تنسخ، أحكام يفرض الله تعالى في الأمة بعض الفرائض قيم دائما ودائما وأبدا، بعض الفرائض فرضت ثم نسخت، ولكن الصيام ذي الجهاد نتفذ وجيشات الفرائض يتوانسخن أبدا. إنما الصيام يفرض الله تعالى ذي قيم يبدا، ولهذا نحن الآن إلى يومنا هذا نصوم وسيستمر الصيام إلى قيام الساعة. الجهاد أيضا عما صدي النقد عزيز موار، فإن شي قال الجهاد ذي بد يوقع الغلط. الجهاد لا ينقطع حتى تطلع الشمس من مغربها.
ربما يجي يستقسى ما مش مسانتا الجهاد ويتنقضيع، لان الجهاد يتمثل يجن الصراع بين الحق والباطل. فالصراع اللي جا الحق والباطل عما غادي يبد نهار غيهوى الحق نهار غتقوم الساعه. اذا نبدا الحق غادي يقيم من غاك الباطل، واهل الحق من غناك اهل الباطل الى ان يرث الله الارض ومن عليها. ولهذا الجهاد غادي يقيم مستمر، لان النبي صلى الله عليه وسلم كتب، لان الماده الكتيبه باللغه العربيه تشتغل على ان الحاج تغير الانسان وتيتارين الا ما خصها تقيم يبدا خصها يحافظ. ولهذا الشيء من تسجل شي حاجه تسجل تيري مهمه. اما الحاجه جان تيري غان كيف سواء ثمحاني وثمحيقه وتنتسجل وتنتجبوا الاهميه. انما الحاجه تسجل الانسان يتحافظ خاص يتغيما يتحافظ خاص لقات يحتاج يجنها يجبر. ولهذا الصيام راه اذا يستعمل الله تعالى الماده الفريضه الماده الكتيبه ديال الصيام ديال الجهاد يتشان على ان الفريضه هي الجهاد. الفريضه الصيام قد تقيم مستمره الى قيام الساعه. ثم كذلك يتمرقى الجهاد داك الصيام يتمرقى ذي الغايه للهدف من التشريع. معنا ما يخلق يفرض الله تعالى الصيام يفرض يدخل الله تعالى باش هذا يحرر من الشهوات. اذا الفائده هي التحرير، ان تحرر من عبوديه النفس. الله تعالى يعزو هذا غيار احرارا قنتوني جن حر وني عبدن الله تبارك وتعالى وني ويعبدن سيدي ربي وجيبو حر، لاني يعبد النفس يعبد البشر يعبد ربما الشجر ربما المضار ربما الصنم ربما الاوثان التي تعبد من دون الله. يعبد شي حاجه داك سيدي ربي ويتوجب حر وعبد لمن يعبد عبد للطاغوت. ولكن وني عبد سيدي ربي يتحرر ونشي نسنع على ان ذي الفرق جا العبوديه للمخلوق بالعبوديه للخالق. فمن يتجلى الفرق جا العبوديه للمخلوق والعبوديه معنى نشد عبد البشر هذا السجد غير شان بنادم السجد غير سيدي ربي. من يظهر الفضل ذلك من يظهر الامتياز. يظهر الامتياز هو انه خميغه عبد البشر مثلا العبد السيد الناس يتيري السيد ياكل خير عبده. العبوديه البشر اتيري السيد نش كيف عبد وما يسجد وما يتخضع يستغل شك فقط يستغل الخان نشوها يتوي الى المصلحه نسنتا. ولكن خميت عبد سيدي ربي الله العبد حينما يعبد الله ياخذ خير سيده. العكس يدا كل العبد انت تستفاد نسر خان السيد الناس، اما الله تعالى ويتستفيد بوسر خان ديك الشرك والعباده نشوى تنفع ذو الفرق. ولهذا العبوديه سيدي ربي تيش الحريه تيش السياده. يشي انت في رمضان الصيام اذا يفرض الله تعالى باش هذا يحرر ما لا نزدغ الجهاد في سبيل انت تعاود نفس الفائده. الجهاد من به يفرض الله تعالى خلق الامه باش يحرر من الاستعباد، باش هو عبد بوش الحاج من دون الله، باش هو خاص ندير تصليت بوش يجي يخف الناس خاصني يفرض السيطره الناس. اذا حتى لا يكون هناك استبداد حتى لا يكون هناك استعباد حتى لا تقع فتنه. الله يفرض الجهاد لرد العدوان باش هو يتعدي خوه باش الكفار وتعدي نقول المسلمين نجنا عبد الله تعالى ترانكيل اذقوا من الشعائر الاسلام بحريه وامان. ثم الجهاد ونيتا ايضا يتحرر الانسان من استغلال الطغاة ومن استغلال الجبابرة، لأن الجهاد يحصل الأمن يحصل الاستقرار في الأرض. إذن الهدف واحد وهو التحرير من عبودية النفس في الصيام، التحرير من الاستبداد والاستعباد والتحرير من الظلم في الجهاد في سبيل الله. كذلك يتمرقى الصيام الجهاد تمرقى أيضا بفضيلة الثواب. ما راه من يتظن الإنسان خفنس الدنيا خميتريزوم تسجل الحالة يتظن بأن حشني شوي وها ذي الأخيرة تنقلب غير حاش تصبحانت. مثلا عارف النية في الإنسان قمو من زي الصيام. قال النبي صلى الله عليه وسلم في حديث البخاري لخلوف فم الصائم أطيب عند الله يوم القيامة من ريح المسك. أريحني توريشك شوي وها تشيد شوي وها تفضي المعدة أريحني واخا توجد بشوي وها ذي الأخيرة آتي يقرب الله تعالى غير رائحة المسك. بل بعض العلماء الحديث قالنا شو دير رائحة نهار هذه الدنيا يقد جبت الله تعالى إلى رائحة المسك بالنسبة للملائكة. الملائكة يتعري الأعمال الصحيفة خمي غاك تقارب ندي رمضان شمان زيك الرائحة المسك وديش الرائحة الكريهة غيدي تشيدشك هذه الدنيا. وكذلك في الآخرة تنقلب إلى ريح المسك. كذلك في الجهاد انت في الجهاد قادس النبي صلى الله عليه وسلم في القتلى احد اني تغيموت ندير غزوه احد من الصحابه الشهداء رمي دوسين الصحابه تنازع واش تنسياد نغوت نسيري نشا الناس النبي صلى الله عليه وسلم زملوهم بكلومهم معنى غطان تنسي دم ننسنس كرشي الجراحه تنسنس كرشي فانهم يوم يبعثون يوم القيامه وجراحهم تثعب دما. الجراحات نديس يوم القيامه امني غيقيم اذا من تزرن يوم تبعثن اذا من تغتزن خمي خنش تشتي. ثم الناس النبي صلى الله عليه وسلم اللون لون الدم والريح ريح المسك.
اللون غاس نغير يوم القيامة إذا من النيل اللون الدم زقواغ، ولكن الرائحة ليس رائحة المسك. فغنشاهد الشيء هو أن الصيام ديال الجهاد مارا كوريجن زيسن ذي سيجن حاشث في الدب الرائحة نزل المسك يوم القيامة. ثم كذلك ذنيجن الوجه الاشتراك وهو وجه الجزاء. فالجزاء الصيام أنه يتكفى الذنوب. قال النبي صلى الله عليه وسلم في حديث الصحيحين من حديث أبي هريرة: من صام رمضان إيمانا واحتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه. إذن رمضان يجي الحمام يسير ديس الإنسان مار الأضران النس مار الوسخ ديس الخطايا النس الذنوب تغاس، ولكن الذنوب الصغائر أنا ذي مزيانين. أما الذنوب ذي نجارز ديال عباد الله في نواة تكفى برمضان، يعني خصها لابد تردد المظالم إلى أهلها. ما روا تعرض المظالم إلى أصحابها وخا غتزوم 10,000 رمضانات الله تعالى ولا شي غفار، لأن ثاني تحتاج إلى الاستحلال، روح طلب زيت المسامحة نعوض زيت المال باش هذا شي يسمح. إذن الذنوب الصغائر محاثمة الله تعالى في رمضان. كذلك الجهاد يتكفر عن الذنوب. يقرأ النبي صلى الله عليه وسلم في الحديث حديث البخاري: القتل في سبيل الله يكفر كل ذنب إلا الدين، إلا يا معوص، معنى المظالم يختوان السوار. كذلك الجهاد في سبيل الله يتكفى الذنوب مرة، ولكن مرة غادي نشاو معوز جرز عباد الله، سواء معوز ديال المال، يا معوز ديال العرض، يا معوز دي شان تهمة، يا شان حاشد، فلتتغم يوم القيامة لابد تمرقم بين يدي الله عز وجل باش يوقع القصاص الحق، لتأخذ كل نفس ما لها وما عليها يوم القيامة بين يدي الله عز وجل. فالختم إن شاء الله تعالى الحلقة بحمد الله تبارك وتعالى الذي وفقنا لهذه الكلمات المباركة ولهذا التواصل مع إخواننا المشاهدين. كذلك تجدد الشكر للإخوة العاملين على شبكة أريفينو. تغاس إن شاء الله تبارك وتعالى التوفيق، أن يسدد الله تعالى الخطوات نسن، أن يجعل الله تعالى من الصالحين، وأن يوفق كيسن جميعا، وأن يدرجنا جميعا في هذا الشهر المبارك من عتقائه من النار، وأن يكرمنا بدخول جنات النعيم، إنه ولي ذلك والقادر عليه، والحمد لله رب العالمين. إلي الله إلي الله إلي الله إلي الله إلي الله إلي الله. رمضان قد أهله بالصيام وأطله مصعدا أهلا وخلا ليته في كل حين. رمضان قد أهل بالصيام وأطل مصعدا أهلا وخلا ليته في كل حين ليته في كل حين.